مالا واسمو قال لك الفيديو هذيك تاعي، قال لك دارت، قال لك راهم يهضروا، واحد يقول لك ماشي صح، واحد يقول لك بالك باش يعني باش نبيعوا الاورو منايا. نبيع الاورو ما والو، انا ما عندي ما نبيع الاورو. انا ما يهمنيش. اسمع مليح، اسمع مليح يا واسمو ديزاد فقاقير، اسمعني مليح. راك تقول باللي بلادنا شابه هكذا، وهي بلادنا اقسم بالله ما شابه، وحق ربي غير مسخر رب العالمين، غير فايحه. ما شفتش بلاد فايحه في العالم كيما الجزائر. بلادنا يا اخي، بلادنا زايدين فيها وكبرنا فيها، وين احنا نروحوا من غير الجزائر؟ فايحه فايحه، تعرف معناتها فايحه؟ فايحه فايحه. علاش؟ ماشي البلاد، المسؤولين خو، المسؤولين، الناس اللي قابضه فينا، شواكر تاعنا، شواكرنا هما اللي انت يا رئيس بلديه سراق، والو والو حاجة عنده والو في بلد، سراق. انت راك تجي تقول لي باللي ال touriste يدخل لينا، واش من ال touriste يا سي محمد؟ واش من ال touriste يدخل عندنا؟ ما كان حتى touriste. هذاك الجزائر واش من touriste اللي عندها؟ عندها 1.5 مليون تاع les immigrés مساكن اللي جون كندا، من فرنسا، surtout من فرنسا، على كل حال من الالمان شويه، من الانجليز شويه، المهم 1.5 مليون. تونس حاشا النعمة بلاد صغيرة يدخلوها 5 ملايين touristes، يقولوا حتى 8 ملايين، معليش 5 ملايين 4 ملايين قاعد جزائريين على كل حال، معليش. مروك قلتوا يبيعوا الحشيش، ما يهمش، 12 مليون في العام. نحكوا touriste، ما تقوليش زماقرة ولا touriste، 12 مليون مروك. نبداو ندناو، اسمع مليح. امريكان نيويورك 40 مليون في العام، 40 مليون، 40 مليون. اسمع، والبلاد اللي مكلاسيه في العالم، يعني خلينا الاسبان والطليان يدخلوا لهم حتى 40 50 مليون. الترك 60 مليون touriste سي محمد. بصح دوك نفهمك علاش حبيت تفهم، عاد سهلة. فرنسا باري، يعني نحكوا على باري 120 مليون. عباكش معناتها اخو، عباكش معناتها؟ معناتها هاد الناس راهم يجيبوا دراهم، ياكل يشرب l'hôtel. حنا الجزائر complet ما عندناش les hôtels. هاولي انا وليد العاصمة، انا وليد صالامبي، صالامبي فيها اوتيل ما كاش، لوساندي فيها اوتيل ما كاش، القبة فيها اوتيل ما كاش، رويسو فيها اوتيل ما كاش، بيلكور فيها اوتيل ما كاش. تحكي لي هذاك الفايح هذاك اللي يبيع السردين وكذا، hôtel hôtel سي محمد، hôtel hôtel. لازم تهبط لتحت شهداء باش تلقى اوتيل وفايح، لا في اودا فايح فايح. ما عندناش les hôtels. تقولي شيراتون هيلتون سي محمد، نحكوا على ال touriste. Le touriste ما يجيكش يدي يخلص 4 ملايين chambre، 3 ملايين، 6 ملايين، ما يقدرش. touriste راك تجبد في ال touriste. Déjà باش تقول لي تجبد ال touriste واش لازم دير يا وزير تاع وزير السياحة تاعنا ولا وزيره، انا ما نعرفهمش انا، الله يسهل عليهم، الله لا يردهم. او ياكل وقاعد ياكل في تشيبا وخلاص كيما خاوتو كاع وزارة كاع ما كان ما كان. سي محمد الترك بلاد 80 مليون نسمه، قاوري، فرنسي، allemand، امريكا، جابوني، سعودي، يدخل للترك بلا فيزا. ما عندها passeport برك تدخل للترك بلا فيزا. اسمع اسمع، عمر راسك باش تجيب ال touriste. مروك بال carte d'identité ندخلوها، carte d'identité française نحكي لك، يعني فاهم مليح، بال passeport، passeport ما كاش فيزا. مروك كاش فيزا، تونس ما كاش فيزا، ترك ما كاش فيزا، ماريكان ما كاش فيزا. كاين ESTA باش الناس يحسبوا باللي رانا كوافا ولا ESTA. ESTA معناتها tu fais une demande normale، تروح للانترنت. نحكي لك en tant que français، اللي عباد اللي قاوري يروح الماريكان، ماريكاني يجي لاوروبا، ما دايرينش فيزا العراقيل. انا نحكي لك على بلاد صغيرة كيما حنا، مروك، تونس، تركيا، ما كاش فيزا. الاردن ما كاش فيزا، ما كاش فيزا لهادوما القور هادوما خير منك bien sûr، عنده دراهم ويجي touriste. هو. Touriste. انت خير من الترك، انت خير من مروك. الجزائر واش قالوا؟ انا يا الالمان دير لي فرنسا الالمان ولا بالك دير لي فيزا، ندير له فيزا. كيفاش حبيت يجيك ال touriste تركي ولا مروكي باش يروح لفرنسا يدير فيزا وما يعطولوش. بصح قاوري كي يروح المروك يروح بلا فيزا. هذه هي c'est la mondialisation. خير منك parce que علاش؟ عنده دراهم ويجيك touriste. ولا حاب développer touriste، نحي لهم الفيزا، نحي لهم la paperasse. هذه الاولى. دير كيما الشعوب اللي راهي ناجحة، لا بيدخلوا لها 50 مليون touriste. راك تسمع يا حمار؟ يهضر مع الوزير هكذا. ثانيا ابني les hôtels، les hôtels تاع 30 اورو، 50 اورو الليلة باش يبات سي محمد. وشنو نتايا؟ دبي، دبي بوليس تاعهم يمشي بالفيراري. دبي حاب يسقسيك، un Français يروح لدبي بالفيزا؟ انت خير من دبي، انت خير من دبي، بلاد فايحه موسخه كاع، انت خير من دبي. لا لا، داروا لنا فيزا نديروا لهم فيزا. ما ترجيش، عندنا بترول، ما عندك والو، بلاد فايحه هكذا، بلادنا فايحه، ما عندناش les hôtels. وزيد الدايا دير فيزا الماريكاني باش يجيك للجزائر فيزا. جمال دبوز، جمال دبوز ما خليتوش يدخل الجزائر او يدير publicité. خليه قسامو يدخل، اجيب دير publicité. شوف كيش راهم يديروا في المروك، ده خير منك، خير منك. قال لك لا لا، tourna فيلم تاع Indochine ولا ما ايش راح لك. هاو قاد المالح خليته يدخل يا اخي يهودي. هاو tourna في الفيلم تاع باب الواد مع فوضيلو هكذا. قلت لعبوها برك، تحبوا ال publicité. نحن شعب الجزائر ريح خلاص خلاص، كل 60 سنة فات كل سي محمد راكو تكافيو فينا. وهذوك les étudiants اللي داروا la chaîne انا منهم كاع هربوا. انا نطلب الشعب الجزائري كاع، شيوخ عجايز، عجوزه يما عجوزه وكان صابت بوطي تروح فيه زعما كنت كافي. انا نقول لكم خاوتي يا خاوتي اللي يسكنوا في الجزائر كاع، شيوخ عجايز، دراري صغار، حيوانات، قطوطه، اهربوا بوطي معليش. كيما قال له هذاك السيد ياكلني الحوت ما ياكلنيش الدود، كيف كيف اهرب normal. بهدلوهم بهدلوهم، وريو لهم باللي ما كان والو، ما كان والو. انا حكمني la crise pour rien. على كل حال انا الله غالب، شغل حكمتني la crise، قلقوني هذوك les commentaires، تقلقت. انا c'est pour ça نهضر. ما عندك والو، ما عندنا والو، وتزيد انت دير فيزا. دبي ما فيهاش فيزا. حبيتو يجيك هدايا فرانسوا وجون بيير ويجيك من الامريكان من كندا، انت دير له فيزا يروح لل consulat تاع الجزائر. انت تروح لهذيك نهار كامل في ال consulat، نهار كامل تعاير في ال consulat هذيك واسمها نسيت اسمها كاع مهبوله. المهم عييت. السلام عليكم، خلاص.